السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم متابعينا في قناة أصالة تي في. أسعد الله أوقاتكم دائما بكل الخير. هنتكلم في فيديو النهاردة عن مشروبات طبيعية تساعدنا في التخلص من السعال، كما أنها تساعد في تطهير الجيوب الأنفية وعلاج التهاب اللوزتين وتنقي الصدر من البلغم. بداية، كلمة السر هي رطب جسدك، وأهم مشروب يجب علينا الحفاظ عليه هو شرب الماء. شرب الماء باستمرار يفيد الجسم ويزيد من مقاومة الجسم للأمراض، ويفضل أن تكون درجة حرارة الماء بدرجة حرارة الغرفة العادية. المشروب الأول اللي هنتكلم عنه النهاردة هو مشروب البابونج. البابونج مطهر لمسارات الجهاز التنفسي كلها، ويساعد في تقوية الجهاز المناعي للجسم. يمكن خلط كيس من شاي البابونج مع ملعقة صغيرة من عصير الليمون وإضافة الماء المغلي ثم تناول المشروب لعلاج السعال، لأن البابونج به مضادات للبكتيريا، كما أن الليمون غني بفيتامين سي الذي يساعد في التخلص من الفيروس أو البكتيريا المسببة للسعال، ويساعد في إزالة البلغم من الحلق. المشروب الثاني شاي البابونج والزنجبيل. شاي البابونج والزنجبيل فعال في علاج الكحة، لأن الزنجبيل يقلل من التهاب الشعب الهوائية أو التهابات الحلق ويهدئ من الكحة، إلى جانب البابونج بخصائصه المضادة للالتهابات والمضادة للبكتيريا. وينصح بتناول هذا المشروب مرتين خلال اليوم حتى نشعر بتحسن. ولكن هنا في ملحوظة مهمة جدا: لا تتناول الزنجبيل إذا كنت تتناول الأسبرين، فالشخص الذي يتناول الأسبرين لا يتناول الزنجبيل. المشروب الثالث اليانسون النجمي. يعتبر اليانسون النجمي من الأعشاب التي تتمتع بالعديد من الخصائص الطبيعية التي جعلت منه علاجا فعالا ومضادا لجميع أنواع الإنفلونزا، كما يعزز نظام المناعة في الجسم ويزيد من قدرة الجسم على مقاومة الأمراض ومقاومة العدوى. اليانسون النجمي من الفينولات، وهو يفيد جدا في صحة الجهاز التنفسي. نتناول مغلي اليانسون النجمي مرتين خلال اليوم. وهناك فرق بين اليانسون النجمي واليانسون العادي، فاليانسون النجمي مفيد أكثر في صحة الجهاز التنفسي، بينما اليانسون العادي ملطف ومهدئ. المشروب الرابع معنا هو مغلي القرفة. مغلي القرفة من الحاجات اللي ليها تأثير مطهر ومضاد للالتهابات. القرفة أيضا تستخدم في علاج نزلات البرد والسعال وتنقية الصوت المصاحب له. ومشروب القرفة طارد للبلغم الذي يسبب السعال ويسد الشعب الهوائية، فمغلي القرفة مفيد جدا في علاج السعال والبلغم. الوصفة الخامسة معنا حبة البركة أو الحبة السوداء. تساعد الحبة السوداء على تقوية المناعة ومحاربة العديد من الأمراض، وده لأن هي بتحتوي على زيت السيموكينون، والذي يعد مضاد للأكسدة قوي جدا. وقد أظهرت العديد من الأبحاث أن للحبة السوداء دور هام وفعال في علاج التهابات الحلق واللوز واحتقان الحلق. بكده فيديو النهارده يكون خلص. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. اذا عجبكم الفيديو يا ريت ما تنسوناش في لايك للفيديو، واللي بيشوفنا لاول مره فضلا وليس امرا يشترك في القناه ويفعل الجرس علشان توصلوا دايما فيديوهاتنا الجديده. ويا ريت نعمل شير للفيديو علشان توصل معلومه لحد ممكن يكون محتاج لها وبيدور عليها. وربنا يسعد دايما اوقاتكم ونشوفكم دايما على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.